السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ السنة الثالثة إعدادي، اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على درس سيستيم دو دو زيكواسيون. دونك غادي نشوفوا تعريف ديال ان سيستيم دو دو زيكواسيون دو بروميي دوغري ا دو انكوني. دونك فاش كنقولوا بروميي دوغري يعني ما كاينش عندنا لو كاري، ما عندناش لو كوب، يعني عندنا غير الفاريابل اكس اي ايغريك، دو انكوني اللي هما لي فاريابل اكس ايغريك. كوم ديفينيسيون نشوف بعدا la définition d'un système de deux équations. Donc un système de deux équations du premier degré à deux inconnus x et y. Un système de deux équations du premier degré à deux inconnus. Donc on a juste les inconnus x et y. Donc, dans le cas là, on a x et y, deux inconnus dans un système d'équations. Donc, un système s'écrit sous la forme ax plus by égale à c, et a'x plus by égale à c'. Donc, a, b, c et a', b' et c'. Ce sont des nombres donnés، يعني هاد A B C A B C هادو كاملين أعداد حقيقية، يعني بين القيم ديالهم، ولكن لي زانكوني سون X et Y. دونك X Y انكوني. دونك هما اللي كان خصنا نقلبو على لي فالور ديالهم، يعني بحال إلا عندنا معادلة، غير هنا معادلة لأن عندي ليكاليتي في جوج ديال المجاهيل اكس و ايغريك، يعني ميمكنليش نخدم معادله وحده في جوج ديال المجاهيل ونلقى اكس و ايغريك في نفس اللحظه. الا خديت غير معادله وحده بحال شكل ليكواسيون من دروات غادي نلقاو اون انفينيتي دو سوليسيون، بزاف ديال الحلول. ولكن باش غادي نلقى واحد لو سيستيم بحال هكا، يعني جوج ديال لي فاريابل اكس و ايغريك، جوج ديال لي زانكوني اكس و ايغريك، باش نلقى لي فالور ديالهم ضروري يكون عندي جوج ديال لي deux équations. L'équation l'oula E1, l'équation tenia E2. Donc, il y a la définition d'un système. Donc, un couple XY, un couple XY. Donc, فاش كنلقاو واحد الكوبل XY، X هو لا سوليسيون، دونك هذا هو الكوبل ديال لا سوليسيون ديال لو سيستيم. يعني فاش نقلبوا على الحل ديال هذا السيستيم اولا النظمه، دونك النظمات اللغه العربيه، باش كنقول النظمات سنقلبوا على الحل ديال هاد النظمه، يعني لي فالور ديال الكوبل اكس ايغريك. غادي نشوفوا واش غيكون عندنا سوليسيون اونيك ولا دو سوليسيون، ولا يعني غادي نشوفوا شحال من حل كاين بالنسبه لهاد لو سيستيم. دونك الا خدينا ان اكزومبل،4x plus 3y égale 0, 2x moins 5y égale à 3. Donc 4x plus 3y égale à 0, 2x moins 5y égale à 3. C'est exemple d'un système de deux équations. Donc l'équation l'oula à la deuxième équation. Les inconnus, x et y, ou les nombres connus, les a, b, c, 4, 3, 0, a', b', c', 2, moins 5 et 3. Donc هذا exemple. باش نشوفوا ناخذوا هذا الاكزومبل هذا، لوبجيكتيف ديال الكور هو نشوفوا لا سوليسيون ديالو، يعني نشوفوا واش شكون هو الحل، يعني لي فالور ديال اكس و ايغريك اللي غادي فيريفيو لنا ليكواسيون الاولى ولا دوزيام ايكواسيون. ناخذوا اكزومبل. دونك اكزومبل دو، هنايا خدينا واحد المثال باش نشوفوا اش كنقصدوا بان سيستيم دو دوز ايكواسيون. دونك كيكون عندنا جوج ديال لي زيكواسيون، ليكواسيون الاولى ليكواسيون الثانيه، لحقاش كنقول دوز ايكواسيون و لي زانكوني ديالها هي اكس ايغريك. دونك فاش غنقلب على لا سوليسيون ولا الحل ديال هذا لو سيستيم، يعني نقلب على لي فالور ديال اكس و لي فالور ديال ايغريك. ناخذوا اكزومبل اخر، يعني
نشوفوا واحد لو سيستيم ونشوفوا واحد لو كوبل واش كي فيريفي لنا لو سيستيم ولا لا، يعني واش هو لا سوليسيون، واش هو الحل او لا. لا خدينا اكزومبل مثلا هذا سيستيم 2x moins y égale à 5 x plus y égale à 4. دابا la question, est-ce que le couple 3 1 est-il solution du système. Donc هذا السيستيم هذا، دونك في هذا لو سيستيم نشوفوا هذا الكوبل 3 1 واش هو لا سوليسيون ديال هذا الستيل ولا لا، يعني واش هو الحل. يعني باش غادي نقولوا هو الحل خص هذا لو كوبل يفيريفي لنا ليكواسيون الاولى وليكواسيون الثانيه. يعني غادي نغومبلاسيو x باغ 3 et y باغ 1 ونشوفوا ليكواسيون 1 وليكواسيون 2 واش محققه، يعني واش عطاتنا واحد لا فالور لي لوجيك او بيان نو. دونك الا خدينا ليكواسيون 1 donc غادي نسميها équation 1 غادي نسميها équation 2. donc pour l'équation 1 on a 2x moins y égale donc هاد x غادي نعوضها باش 3 2 fois 3 moins y غادي نعوضها ب 1 donc égale 2 fois 3 ça fait 6 moins 1 égale à 5. donc la solution ou bien l'équation 1 عوضنا هاد لو كوبل 3 1 ب x و y في ليكواسيون 1 ولقينا 5 كيما عندنا في لا سوليسيون. دونك مادام ان عوضنا ولقينا واحد لا فالور لوجيك دونك هاد لو كوبل فيريفي ليكواسيون 1. دونك 3 لو كوبل 3 1 vérifie l'équation E1. نشوفوا دابا بالنسبه l'équation 2 E2. Pour l'équation E2 on a x plus y égale x, on remplace x par 3 et y par 1. donc 3 plus 1 égale à 4 و 4 هي la valeur اللي عندنا هنا. donc فاش كنلقاو même valeur alors هاد le couple 3 1 vérifie l'équation E2. donc هاد le couple 3 1 vérifie l'équation E1 ou vérifie l'équation E2 alors d'où 3 1 est la solution de système 2x moins 4 égale à 5 et x plus 4 plus y égale à 4. donc أي système parce qu'on dit système هو deux équations donc des juges ديال les équations فيهم جوج ديال لي زانكوني x y. من قبل كنعرفوا غير ايكواسيون ان سول انكوني، يعني الا كان عندي x هو اللي خصني نقلب عليه او بيان y. دابا عندي هنا x في y في ليكواسيون الاولى وفي ليكواسيون الثانيه. دونك غادي نجمع هاد لو سيستيم دونك خصني نفيريفي واحد لو كوبل اللي كيفيريفي ليا ليكواسيون 1 و ليكواسيون 2. دونك في هاد لوكا هادي يعني الا تعطانا السؤال ديال فيريفي كو لو كوبل او بيان اسكو لو كوبل 3 1 vérifie le système حنا غير غادي نعوضوا x par 3 و y par 1 ونشوفوا في ليكواسيون E1 و ليكواسيون E2 واش تفيريفيا او بيان نو. دونك الا تفيريفيا راه لو كوبل لو سوليسيون ديال لو سيستيم، و الا ما تفيريفيناش مثلا تفيريفيا غير في ليكواسيون E1 وما تفيريفياش في ليكواسيون E2 ولا العكس، يعني تفيريفيا في ليكواسيون وحده والاخرى ما تفيريفياش، دونك داك لو كوبل ماشي لا سوليسيون ديال لو سيستيم. دونك باش يكون سوليسيون خصو يفيريفي ليكواسيون الاولى وليكواسيون الثانيه. دونك باش نشوفوا الحل ديال لو سيستيم بصفه عامه، دونك لا ريزولوسيون دو سيستيم عندنا بزاف ديال لي ميثود. بصفه عامه كاين عندنا دي ميثود الجبريك ودي ميثود غرافيك. فاش كنقولوا هنا غادي نديروا واحد الخطاطه بصفه عامه، عاد غادي نفصلوا كل حاله وحديتها. دونك
فاش غادي ندوزو لا ريزوليسيون دو سيستيم، ان سيستيم بصفة عامة سيكري سو لا فورم ax plus by égale à c, a prime x plus b prime y égale à c prime. هنا بصفة عامة دونك هاد لو سيستيم باش ندوزو لا ريزوليسيون ديالو، يعني نقلبو على الحل ديالو، عندنا دو ميثود كبار عاد غادي نفصلو بيناتهم. دونك ممكن ندوزو لي ميثود الجبريك و دي ميثود غرافيك. فاش كنقولو دي ميثود الجبريك كاين عندنا جوج ديال لي ميثود، باغ لا ريزوليسيون ديال لو سيستيم باغ سبستيتيسيون. ou bien يعني هذه لا ميثود الاولى يعني بطريقه التعويض، غادي نهضروا على كل حاجه بوحديتها، ou bien par la combinaison linéaire ولا addition. دونك باش غادي ندوز لا ريزوليسيون ديال لو سيستيم عندي كاع هاد لي ميثود. فاش كنقولوا ميثود الجبريك دونك عندي سوا باغ سبستيسيون يعني طريقه التعويض، ou bien par combinaison linéaire ولا طريقه التأليفه الخطيه، ou par la méthode graphique. فاش كنقولوا ميثود الجبريك يعني سبستيسيون بيان تعويض، فاش كندوزو كنحددوا واحد لانكوني سوا اكس او بيان ايغريك سوا في ليكواسيون او1 او بيان في ليكواسيون او2، يعني كنحددوا واحد لانكوني كنحددوا اكس اون فونكسيون دو ايغريك او بيان ايغريك اون فونكسيون دو اكس وكنعوضوه في لا دوزيام ايكواسيون ولا العكس. يعني كنشوفوا شكون هي ليكواسيون اللي غادي نخدموا بها، كنحددوا اكس او بيان ايغريك من واحد ليكواسيون وكنعوضوه في ليكواسيون الاخرى، كيولي ليا انكوني واحد حتى كنحددو عاد كنخدم بالليكواسيون الاخرى. بالنسبه لا كومبينيزون لينيير كنشوف شي عدد اللي ممكن نخدمو ما بين ليكواسيون او1 و او2 على اساس نانولي اكس او بيان انولي ايغريك. يعني هنا عندي بي ايغريك، هنا بي بريم ايغريك، بغيت نانولي ايغريك دونك غادي ندير ملتيبليكاسيون باغ بي بريم او بيان ندير ملتيبليكاسيون باغ بي، وغادي ندير الملتيبليكاسيون في ليكواسيون كامله. عاد كناجوتي ليكواسيون الاولى والثانيه غادي تانولي ليا ايغريك وغادي يبقى ليا غير اكس، انا لقيت لانكوني الاول ونعوضو في شي ايكواسيون باش نلقى لانكوني الثاني. دابا ندوزو للتفسير ديال كل حاجه بوحديتها. وبالنسبه لي ميثود غرافيك كنعتمدو هنا الى لاحظنا هنا اي ايكواسيون هذه هي ليكواسيون ديال دروات. دونك عندي ايكواسيون ديال دروات دونك ممكن ندوز لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها، يعني غادي يكون عندي واحد الروبير او اي سي غادي نصاوب ليكواسيون الاولى ليكواسيون الثانيه. مثلا ليكواسيون الاولى عطاتني واحد لا دروات دلتا، ليكواسيون الثانيه عطاتني واحد لا دروات دلتا بريم. غادي نشوف ديك البوين د لانترسيكسيون ديال لي دروات دلتا 1 دلتا و دلتا بريم. دونك هنا غادي نلقى اكس وهنا غادي نلقى ايغريك اللي هو لا سوليسيون ديال لو سيستيم. هنا بصفه عامه عاد غادي نديطايو مرحله بمرحله او بيان غنخدموا على المرحله الاولى المرحله الثانيه وبامثله مفصله.